بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة. الله